كتاب عملية الحضور أو The Present Process للكاتب مايكل براون. الفترة الأخيرة اشتغلنا على تطبيق هذا الكتاب وأيضا ناقشناه في نادي قراءة هذا الكتاب. إذا كنتوا حابين تروحون مباشرة لتطبيق العملية تقدرون تضغطون على زر تقديم الفيديو إلين هذه الدقيقة اللي ظاهرة عندكم على الشاشة علشان تبدأون مباشرة في عملية التنفس. أما إذا كنتوا تحبون تتعلمون أكثر عن محتوى هذا الكتاب خليكم معي. أنا أمل العودة ويسعدني جدا أني أشارككم رحلتي في تطور الوعي، وأحد المحطات اللي عشتها هي محطة عملية الحضور. قبل ما ندخل في أجزاء الكتاب أحب أقول لكم أن الكاتب ناوي نية أن كل الأشخاص اللي يقرؤون هذا الكتاب ما يطلعون منه إلا بنضج كبير من خلال احتوائهم لعواطفهم. لما نكبر عادة يسكتون مشاعرنا، إذا شافونا نبكي اسكت لا تبكي، أو إذا نحزن ما له داعي إن أنت تحزن، خليك ماشي بالدنيا، خليك ماشي بالدنيا، المشاعر ضعف. فنكبر وإحنا نتعلم ونتكيف كيف ممكن نحن نخبي مشاعرنا، نهرب منها وما نواجهها. زي بالضبط لو كان عندي شخص بوجهة نظري ياكل الأكل وهذا الأكل ما يتم هضمه ويتم تخزين الأكل إلين أن يتعفن، وبعد فترة راح تطلع ريحة هذا الأكل، بعد فترة راح تظهر آثار هذه المشاعر المكبوتة اللي لم يتم التعامل معها. زي عملية الهضم في الأكل، هناك هضم لتجارب وهضم للمشاعر. الحلو في هذا الكتاب أنه يعلمنا كيف ممكن نحتوي انزعاجنا، نفهم ألمنا كبشر، نعود باتصالنا بإنسانيتنا بكل أبعادها، مش بس ويأوبريت أو نشتغل من منحى ذهني وفكري، أيضا ننتبه لأجسادنا، ننتبه إلى مشاعرنا، وأي جزء من أجزائنا السابقة في طفولتنا أو حتى خلال مسيرتنا إلى اليوم إلى هذه اللحظة الحالية راكمنا، إحنا فقط نعيد الاتصال به، نعيد الترتيب ويسميها تكامل، حتى نقدر نكون بأفضل نسخة حاضرة ناضجة وحكيمة الآن. هذا الكتاب مقسم إلى 3 أجزاء رئيسية. الجزء الأول من هذا الكتاب عبارة عن تهيئة، في حتى إرشادات ملاحية إيش هي ثالوث العملية أو 3 أساسيات أو ركائز تشتغل عليها العملية. الجزء الأوسط من هذا الكتاب عبارة عن 10 أسابيع تطبيق عملية، ولما أقول 10 أسابيع تطبيق عملية يعني ما في مزح، أنت في الميدان، أنت ونفسك تقتطعون وقت وتقعدون تطبقون هذه العملية اللي هي عبارة عن 3 خطوات حأحكي لكم شوي عنها. 10 أسابيع كوميتمنت، انضباط، راح تخلق في نهايتها أكيد وعي مختلف. الجزء الأخير من الكتاب يعلمنا كيف ممكن نأخذ هذه العملية في إدراك لحظتنا الحالية إلى حياتنا ونستمر في وعينا اللي إحنا كوننا من بعد ما كنا أشخاص نعتمد على ردات الفعل التلقائية إلى أشخاص تبدأ تلاحظ وعي مختلف لكل ما يأتي لنا بالحياة. طبعا ال3 ركائز في هذه العملية، ولما نقول عملية هي process يعني فيها خطوات كثيرة، يعني مو بس شيء واحد نسويه، في process أو في عملية. أول شيء هيكون عندنا جزء عملي وهو التنفس بطريقة معينة زي اللي موجود في هذا الفيديو. الجزء الثاني إنه يكون عندنا استجابة واعية، وهي جملة أو طريقة نستجيب فيها لكل معطيات الحياة مختلفة عن طريقة استجابتنا إحنا السابقة. إحنا نعرف إذا استجيب نفس الطريقة هحصل على نفس الطريقة، ماذا لو أخذت استجابة جديدة؟ هذه الاستجابة الجديدة راح تنقلني إلى تجربة أخرى، وأكيد النتائج بتكون مختلفة. ثالث شيء القراءة الأسبوعية، ومحتوى القراءة يكون فيها فكر جديد، يكون فيها لحظات مومنت تخلينا نشوف معناته كذا، أنا ليش قاعد يصير الحين بدأت أفهم. فهذه ال3 أشياء تغذي الجزء الجسدي والعاطفي، تغذي الاستجابة العقلية، وأيضا تغذي رغبتنا بمعرفة الأشياء وليش الأشياء قاعدة تصير، مع أنه بالنهاية راح نكتشف بعد هذه الرحلة أنه إحنا مو محتاجين نفهم السبب، خصوصا لما نكون متصلين بجسدنا الحسي.
التنفس من الأشياء الجميلة، سواء كنت أمارسه في التأمل، وبتلاقون في القناة أشياء كثيرة تتكلم عن التنفس، أو من خلال عملية الحضور اللي ينظر لها الكاتب نفسه. هذه هي تجربته هو. احنا ما نقول ان هي تجربة صحيحة 100%، قد يكون فيها بعض التعديلات اللي ممكن واحد يضيفها لحياته، لكن حلوة انه احنا نعيشها كتجربة عاشها هذا الشخص ووجدوا كثير من الاشخاص ايضا فيها فوائد. معروف انه هذا التنفس راح يحرك السواكن، زي بالضبط لو عندك عمارة، بيت، قصر، شبابيكم مقفلة لفترة، أكيد راح يركد عليه الغبار. أول ما نفتح الشبابيك هذه الكبيرة يدخل الهواء، بالبداية راح نحس إيش هذه الفوضى اللي قاعدة تصير. فعليا هذا اللي يصير جواتنا، لكن بعد وقت دخول هذا الهواء قاعد يدخل نقاء إلى حياتنا، ونبدأ نشوف الجزء المشرق النشيط اللي كان من زمان مخبأ عنه الضوء والتيار الهوائي الجميل المنعش. تجربة تستحقكم، وهذه التجربة شجاعة. أنا يعني صدق أشكر كل الأشخاص اللي كانوا معي، كنا مجموعة جميلة من السيدات عشنا هذه التجربة في النادي. طبعا إذا عندكم فضول أنكم تسمعون الكلام اللي إحنا قلناه، المناقشات اللي إحنا ناقشناها، وحاسة أنه أنت أو حاسة أنه أنت ودكم تخوضون هذه التجربة، لكن طيب ما أبغى أقرب الحالي، طب يمكن فهمي يكون مختلف عن فهم أحد ثاني، تقدرون تشتركون في الأكاديمية بهذا النادي في أي وقت تسمعون الكلام اللي موجود جوا، سواء كان في اللقاءات، سواء كان في التسجيلات على وقتكم الخاص. وأيضا تقدرون تشتركون كمجموعة، أنتوا صديقات مع بعض، أنتوا أخوات، أنتوا أصحاب بالعمل ودكم أنتم تسوونه مع بعض، تشتركون وتستمعون إلى التسجيلات وتعيشون تجربتكم الخاصة من خلال هذا الإرشاد اللي قدمناه في الأكاديمية في جزئين، الجزء الأول والجزء الثاني. أيضا ما نهمل أن في أشخاص ممكن يكونون سووا عملية الحضور لكن حاسين أنهم ما سووها بطريقة صحيحة وودهم أنهم يكررونها مرة ثانية. طبعا الكتاب يوصي أنه إحنا نكرر هذه التجربة بعد كل مرحلة من مراحل حياتنا علشان نحس بمرحلة وعي أخرى. فأيضا ممكن أنكم تجربونها، وكان معانا مجموعة من البنات كانوا مسوين عملية الحضور سابقا واستشعروها بطريقة مختلفة لما طبقناها سوا. أترككم الآن ببقية الفيديو أنكم تعيشون تجربة التنفس بوجود أحد يتنفس معكم، يساعدكم أنكم تستشعرون الرذم أو إيقاع النفس بالطريقة الصحيحة. تذكير لطيف من ضمن الكلام أو الإرشادات اللي موجودة بالكتاب، نكون جالسين جلسة مريحة، مش منسدحين علشان ما يجينا حالة نوم، وأنه إحنا نركز على الشهيق. الشهيق هو اللي ناخذه، الزفير هو اللي نتركه يكون. وأول ما تنتهي حالة الزفير قبل ما أسمع الهدوء أو الصمت، مرة أخرى بوعي آخذ الشهيق. مرة ثانية أتخيل أنه هذا الشهيق زي النافورة، نافورة تطلع باندفاع قوي من تحت للأعلى، بعدين الموية تنساب بهدوء. مرة ثانية تأخذ الموية وتدخل مرة ثانية وتطلع وبعدين تنزل. أنت أو أنتي تقدرون تحددون كمية الشهيق المناسبة بالنسبة لكم، وعلى أثرها بيكون في زفير. مرة ثانية تقدرون تقرؤون الكلام اللي موجود هنا في الكتاب، وأكيد لو حضرتوا معانا الكورس اللي موجود في الأكاديمي راح يكون في شرح مسهب عن عملية التنفس، كيف أنها تكون continuous أو مستمرة، وفي أمثلة احنا معطينها هناك أكثر. وأيضا ممكن نساعدكم لو حبيتوا تتواصلون معنا، وممكن تكتبون في الكومنتات أنه كيف ممكن أن نفسكم يكون بالطريقة الصحيحة. أترككم تستمتعون بجزئية التنفس. أتمنى لكم رحلة جميلة في التعرف على ذواتكم في أي مرحلة كنتوا فيها من مراحل وعيكم الذاتي.